الله سير بلا ما تجري. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد عند خونا قوة إرادة. المهم اليوم إن شاء الله فلوق نوريكم المراحل كاملة اللي كنديرها أنا بيض من برشيد شركة هذاك اللي وعدتكم في الانستغرام وفي الفيسبوك. ما تنسوش تدخلوا لاباج ديالي وما تنسوش ديروا اشتراك وتبارطاجيو مع كاع اللي عليكم. المهم اليوم غنعرفكم على بزاف حوايج كنديرهم في نهاري، علاش كنغبر عليكم من وسائل التواصل الاجتماعي بزاف د الحوايج اللي غتعرفوها اليوم ان شاء الله. بقاو في الفيديو وهانتوما معايا. صباح الخير احبابي. يوميا انا بحال هكا، يوميا كنفيق مع الخمسة مع الربعة باش يلا نلحق التران ديال ونمشي لكازا باش نكمل قرايتي. ماشي مهم الإعاقة، ولكن الأهم هو تكون راضي بديك الإعاقة. الأهم هو تكون مؤمن بالله وراضي بداكشي كامل اللي عطاك، واخا ومديهاش نظرة الغير ليك. واخا كاينين نظرات ديال شفقة، نظرات ديال تعجب، نظرات ديال احتقار، ولكن خاصك تكون كابابل، خاصك تكون ما مديرش دوك النظرات، محدد الهدف ديالك، كتفكر داكشي اللي باغي دير فقط. هذا هو الدواء ديال باش ما تخليش التنمر يأثر عليك، وباش ما تخليش هضرات الناس تأثر عليك وتنجح في حياتك. كما كتشوفوا كنبغي كلشي نديرو بوحدي الحمد لله. راه اي ام وتحيه الماما اللي كتوقف معايا ومسكينه تفيقني ومسكينه تلبسني، وتحيه اي ام ديال ذوي الاحتياجات خاصه خاصها دير بحال هكا مع ولادها، خاصها تعلمهم يكونوا كابابل مع راسهم. واخا صعيبه بزاف، انا كتجيني صعيبه بزاف ناس بوسيطه ونطلع وبزاف تحوايج، ولكن خاصني نكافح حيت انا من ذوي الاحتياجات الخاصه وفي دولة عربية، يعني خاصني نكافح باش نوصل للهدف ديالي، وربي غيعاوني. وانتوما واصل لكم واحد الفضل كبير كبير كبير، معاونيني. غير ما تنسوش تبارطاجيو وما تنسوش دعموني باش نوصلوا لدغيا 100k ونفرح وندير فيديو ديال 100k ونديفلوبا في المونتاج ديالي. هنا كما كتشوفوا كنشد طاكسي، نوبا كيوقف الطاكسي، نوبا ما كيوقفش على زهري وعلى نهاري. كنمشي مسافة باش نشد طاكسي. لابد الواحد خاصو يتمحن شويه باش يوصل لداكشي اللي بغا. واخا كيتلقاو معايا بزاف الناس وماما كيبقى فيها الحال وكتبدا تبكي كتقولي صعيب عليك بنتي هادي، ولكن نقول لك ماما راه انتي وانده مرا، انتي وانده بنت كبابل خاولة، ما تخافيش عليا. ما شاء الله والحمد لله راني واخا كان معايا، ولكن على قبلك باغا ندير بزاف د الحوايج باش نحقق لك بزاف د الحوايج وتكوني عايشه مرتاحه ان شاء الله. المهم بقاو معايا في الفيديو كامل. فالطريق مسكينه ماما هي اللي غادا تصوني وغنركب في الطاكسي باش نمشي التران قبل ما يفوتني التران، نمشي لاكار قبل ما يفوتني التران. وكلشي بالإرادة. وسمحوا لي على المنظر ديال الزبالة، ولكن كلشي على الإرادة وكلشي على داكشي اللي باغي انت توصل. ودعيو معايا بزاف، ودعيو معايا وشجعوني بأقصى درجة، وزوروني على كاع المواقع التواصل الاجتماعي. المهم انا نجرب شويه فيديو. يلا رحنا برشيد، كنا في كازا ما نقدرش نصور عليك. هذا البورتابل خبر كان عندي فرصة نمشي نجيب لك الماء. نوقف ولا هاكي تي شنو؟ راه طاكسي ملهي. عيطيه طاكسي
عوجي. يلا سير بلا ما تجري، عاد شويه بلا ما تجري، ترى طيحي لما تجري راه واقف. الجردة خاوية. يلا صافي نطفيه هاك. راكب شي حد هبطي يلا شد. ها شكرا. يلا سير الله يعاونك ويسهل عليك. طلع هنا وصلت لاقان. المهم عطيت واحد السيد مسكين يصورني كنمشي فهاد السكة ديال لاقان، حيت كتجيني مختصرة على الدروج، نبقى نازل بوسيط ونبقى نطلع مع الدروج ونهبط مع الدروج. هاد السكة واخا صعيبة بزاف فيها تشققات، فيها شنو فيها نتوما غتشوفوها، ولكن كنحاول ديما ندوز من والله ما غيكمل هاد العام. قلت لكم ما غيكمل هاد العام حتى يولي عندي بيسيبس بزاف البوسيط وحتى البوسيط اقسم بالله. المهم الواحد خاصو يتدرب في اي حال، خاصو يتدرب مع الوقت، خاصو يتدرب مع الطموح ديالو، واخا يشوف الناس كيشوفو فيه كما قلت لكم. المهم يحدد نقطة الهدف ديالو ويكمل حياته. انا وصلت الحمد لله. وي عامر نقدر ندخلو. المهم كما قلت لكم شتوني جايه من بسيط لكازا. كما كنقول لكم اي حاجه ما تغلبكمش، حتى شي حاجه مستحيله، ديما الكفاح وديما زيدوا قدام، واهم حاجه ثبتوا بالايمان ديالكم، حتى ربي سبحانه وتعالى غيعاونكم بزاف. لنا حلم طموح هدف عالي الوضوح، تلاقينا وحسينا بتناغم روح، على الخير وشذاه تفاعلنا معاه، واذا فاحت مشاعرنا يظل يفوح. لنا حلم طموح هدف عالي الوضوح، تلاقينا وحسينا. لكم اليوم جبت غير سندويشات خفيف حيت قرية 12 من كنكون قارية نهار كامل كنجيب غدانية. المهم باغا ندوي لكم على واحد القضية ديال الغدا ولا ديال الماكلة، نجيبو من الدار ولا نجيبو من الزقم. تنكون مصولاجي ولا نطلع للدار ولكم نطلع الترين كما يعرفون. المهم انا وصلت الدار، يلا وصلت عييت بزاف متصوروش، بدلت حوايجي دغيا بزاف من ديك بدلت حوايجي، جيت كلت بدلت حوايجي باغا غير الناس. بغيت ندير نهاية ديال الفيديو نهضر لكم علاش ما كنشريش ماكله من الزق. اول حاجه ما خاصنيش نتعاند مع الاخرين ونزير ماما ولا نزير دارنا غير باش نشري من الزنقة مع الاخرين، وباش نبان عندي الفلوس، وباش نبان انا بحالهم ويتصاحبوا معايا ويوليو اصدقاء. ما ديروش بحال هكا والديكم، حنوا في والديكم، كونوا مع والديكم. والدين اهم حاجه، كلشي كيمشي كيبقاو غير الوالدين من الاخر. وثاني حاجه بغيت نهضر لكم على المفاجاه ديال اللي قلت لكم، القرايه اللي كنت باغاها واللي ان شاء الله غنخدمكم بها بزاف في اليوتيوب. دخلت نقرا ديفلوبمون ملتيميديا. الديفلوبمون ملتيميديا ندير لكم عليه بزاف فيديوهات ونشرح لكم. المهم ليكول اللي دخلت لها من احسن ليكولات اللي شفت،
وأهم حاجة هو الدبلوم ديال معتمد من الدولة، يعني أكريديتي وأثمنة مناسبة. عندهم سيت ويب، عندهم ديفلوبمون، عندهم أنا نحط لكم فيديو هنا، عندهم ديفلوبمون انفورماتيك، ميتش ميديا، انفوغرافي، بزاف د الحوايج، كلشي متعلق بالويب عندهم، وكلشي متعلق بالانفورماتيك عندهم. Bonjour, je suis Valeska Ondem-Guema, j'ai 23 ans, je suis de nationalité gabonaise, je suis à l'école d'ingénieur ES2IM. Alors, ma venue au Maroc a été très simple. J'ai d'abord voulu me rassurer auprès d'un ami qui vivait au Maroc, à Casa, depuis un certain temps, depuis 5 ans, et donc je lui ai demandé si je pouvais trouver de bonnes écoles au Maroc, à Casa surtout, parce que je trouvais que c'était un peu plus... il y avait beaucoup plus de proximité, et c'est comme ça que j'ai regardé sur internet, je me suis renseignée, et j'ai découvert l'école d'ingénierie ES2IM qui forme dans le multimédia, le web et les applications mobiles. Ça m'a beaucoup intéressée parce que j'étais dans le domaine déjà, j'ai eu un DUT en multimédia, et j'ai contacté les responsables et ils m'ont envoyé tout ce qu'il fallait remplir, et donc voilà, c'est comme ça que je me suis retrouvée au Maroc. اللي بغى يجي يقرا معايا مرحبا، باقي قياد مرحبا يجيو يقراو معايا ونسوني، الله يرضي عليكم ونسوني. هادي ماشي بيب، ولكن انا بغيت نقول لكم اللي دايخ على شي ايكول باغي يقرا هادشي، باغي يديفلوب بهادشي، وعندهم ديبلوم واعر، وعندهم لا ليسونس، عندهم ماستر، عندهم بزاف تاع حوايج، وعندهم لا ليسونس بروفيسيونيل وبزاف تاع. خلي لكم النيميرو ديال التليفون والعنوان، واللي بغى يجي يقرا معايا يعاوني نمشي انا وياه مرحبا بكم كاملين. وليكون نخلي لكم كاع المعلومات ديال انفو ديزاين، نخلي لكم كاع المعلومات ديالها، وما بعيداش راني ساكن في كازا، ونجي ساكن برشيد بوتكون محمد، اجي قريبة حاج في المدينة، سونتر فيل في شارع طاطا، وقريبة بزاف. والمعاملة ديال الأساتذة طوب، كيعلموك طوب، داكشي كتقرا بخاتيك في البيسي، لي كوليغ مزيانين محترمين، أساتذة كيوصلوا ليك الفكرة بأي طريقة، كيتعاملوا معاك بزاف ديال الحوايج. المهم مرحبا بكم عندهم، ومرحبا بكم نتلاقى معكم ان شاء الله بعد ليكول ودخلوا يلا. واللي عنده الباك ان شاء الله العام الجاي مرحبا بكم، يكون عندي العام الاخر تما، اجي وقراو معايا. المهم نتمنى يكون الفلوق عجبكم، والفلوق نال اعجابكم، كنبغيكم بزاف، وسمحوا لي عييت بزاف، وكما قلت لكم تهلاو في والديكم، تهلاو في راسكم، وديما كما شفتوا في الفيديو الطاقة الإيجابية مضاربة مع الوقت، مضاربة مع صحيحتي، مضاربة مع قرايتي، الحمد لله. دايو معايا يا ربي نجحني، دايو راني مزدين، دايو معايا يا ربي نجحني، ودايو معايا يا ربي وفقني بهادشي اللي كندير، ويا ربي يوفقكم نتوما، وهاد التعب اللي كنديرو نهار السيمانة كاملة، دايو يا والله يوفقكم نتوما، وتهلاو في راسكم. كانت معكم خولة كل إرادة، وما تنسوش ديروا أبون، وما تنسوش ما بقى لينا والو نوصلوا ل100K. بارطاجيو الله يخليكم، باش نزيدكم فيديوهات ونزيدكم شي حاجة بروفيسيونيل. واللي بغى يشوف ستوريات يومية يدخل الانستغرام ويدخل لاباج عندي فيسبوك.